أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 7, 8, 9 तिलावत करेंगे. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. وتبتل إليه تبتيلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على रको बारीक पढ़ेंगे. वस्बिर अला मा यक़ूलून. वस्बिर अला मा यक़ूलून वहजुरहुम हजरन जमीला. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله